Les panneaux اللي متوفرين في محلات رامي électroménager. عندنا التيفال، les modèles كامل اللي راكم تشوفوا فيهم، plus ال modèle Bosch. Panineuse يختلفوا جماعة من حيث الاستعمال، كاينه اللي تفتح 90 درجه وكاينه اللي تفتح 180 درجه. Par exemple نبداو بالموديل هذا، هذا يتفتح 100 90 درجه، وفيه تقدروا تكونتروليو la chaleur تاع ال panineuse هكا يعني، وفيه option تاع يولي démontable، ديروه في la vaisselle، يعني كنت تحبوا تغسلوا في la vaisselle عادي. هذه السعر تاعها 1950 الف، 19 و50. عندنا الموديل اللي يتحل 180 درجه كما راكم تشوفوا، 180 درجه، وفيه tiroir تاع ليدام، تقدروا تغسلوهم في ال panineuse في la vaisselle، وفيها تتحكموا في درجه الحراره. لاه نقول لكم تتحكموا في درجه الحراره؟ Parce que كاين des modèles في ال panineuse عندهم la température standard، ما تقدروش تبدلوها. هذا تقدروا تزيدوا وتنقصوا كيما تحبوا. كاين الموديل هذا 23 2390، كاين الموديل هذا 2650، 2650، وعندنا الموديل هذا ثاني 1950 الف، 19 و50. والموديل تفتح، هذه تفتح 90 درجة، وعندنا الموديل اللي تفتح 180 درجة ب2,200,000 avec tiroir. وكاين ال Bosch la toute option 2890، 2890. هذا بالنسبة les panineuses. نروح نشوفوا ال PEM، ال petit électroménager اللي راهم متوفر في المحلات تاعنا، نحاولوا نديروا live عليهم. هذا défroisseur calor à main، تهزو في يديكم، فيه plusieurs modèles و plusieurs puissances، يبدا من 1100 حتى ل 1590. كيما الموديل هذا 1300 واط يدير 1590 الف. نروحوا ل Bergman، Bergman هاي الجماعة 990 الف، 1,090,000. Calor 1690، هذا احسن موديل فيهم 1690. كلش original جماعة، كلش d'origine مش copie، parce que راهم معمرين بال copie. عندنا ال Bosch ال bras mixeur 2,300,000، 1000 واط. هذا كي تهزوه تفهموا عليه 2,300,000، ثقيل ورزين و puissant. عندنا في ال modèle Bosch بعد 1150، وعندنا في ال modèle Bosch 800 890 الف. هذا bras mixeur 400 واط معاه ال tasse تاعو. كاين في ال Moulinex 980. ال bouilloire عندنا Heinrich تاع الالمان يدير 970، هذا اللي يسخن الماء اللي كاين في les hôtels، 970 الف. عندنا تيفال الموديل هذا حتى هو bouilloire ب 1100. وعندنا ال batteur Bosch هذا يجي بال bol تاعو، شوفوا كيفاه مخدوم، يدير 1350 الف، 1350. عندنا ميزان 75 الف تاع les gâteaux. عندنا الكبير شوية يدير 600. Batteur Bomann 600 الف. Dymo Maxwell 250. RS 8 Evo 400. ال Crestor 400. Voilà هذا شوية ال PEM. نزيد نعطيكم ال fer à repasser، les modèles كامل راهم disponibles، les bras mixeurs، les bouilloires، العصارات Kenwood، طابونات Fokker. Les pétrins KitchenAid، البيسال وكل ما هو électroménager راهو متوفر في محلاتنا. اليوم جماعة غلبنا، جاونا des clients بزاف ما شاء الله، جاونا من مختلف الولايات، يعطيكم الصحة، merci beaucoup على الثقة اللي راكم ديروها فينا. ان شاء الله نكون عند حسن ظن الجميع. عند حسن ظن 90% سيدي، لانه مستحيل، الكمال لله. ساعة ساعة الانسان يرتكب اخطاء. شو لازم تكون النية تكون خالصة. جماعة، احنا كي نبيعو لكم حاجة نصارحوكم est-ce que original، copie، deuxième choix، la qualité متوسطة، la marque محترمة ولا non. déjà كمبدا احنا من الحاجة اللي تعود ça va pas رانا ما نجيبوهاش. الحاجة اللي تعود شوي شوي ما نجيبوهاش. نحاولوا نجتهدوا باش نجيبوا حاجة مليحة للمحل تاعنا و les clients تاعنا. غدوه ان شاء الله صباح نزيدو نديرو des lives على مختلف الاجهزة اللي عندنا. مرحبا بكم جماعه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.